مرحبا الأولاد في الفيديو هذه جديدة. دونك نشوفوا l'exercice هذا الأولاد. Un circuit électrique est formé par un résistor de résistance R égale 50 ohms, une bobine d'inductance L et de résistance petit r et un condensateur de capacité C égale 4 microfarads. L'ensemble est alimenté par un générateur basse fréquence délivrant une tension U de T égale U max sinus oméga T. Un oscilloscope bicourbe permet de visualiser les tensions U de T et la tension UC de T aux bornes du condensateur. Pour une valeur N1 de la fréquence du générateur, les oscillogrammes sont donnés par le graphe suivant. Les deux courbes. Alors, شوفوا لهنا الأولاد. Première question, montrer que la courbe C1 représente UC de T. شفتوا الأولاد الفيديو اللي قبل هذه شنو شفنا؟ شفنا كي يعطونا الأولاد دو كورب U de T و UR de T، نعرفوا أنه ال U عندها l'amplitude الأكبر. تو كي تبدا عندنا الاولاد U de T و UC de T، كيفاش نعرفوه؟ تذكروا القاعدة الاولاد انه UC de T، خذوها مسلمة الاولاد، UC de T est toujours en retard de phase par rapport à U de T، وبالتالي الكورب اللي en retard اللي هي C1 شوفوا الاولاد ديما توصل للماكسيموم تاعها بعد الصغيرة، الكبيرة هذه توصل بعد الصغيرة للماكسيموم تاعها، دونك الكورب C1 en retard، وبالتالي هي اللي تمثل UC de T. شوف الولاد لو كان نلقوا سؤال montrer que UC de T est toujours en retard de phase par rapport à U de T، كيفاش نجاوب عليه الولاد السؤال هذا؟ سهل برشا. أو كيفاش نجاوب عليه؟ دونك هذا السؤال montrer que UC est en retard de phase par rapport à U de T. نحفظوا الولاد أنه الديفازاج بين ال U وال I هو ديما compris entre moins pi sur 2 راديان. ونعرفوا الولاد اللي في دو UC كيف هذه نحفظوها الولاد قاعدة اللي هي في دو I moins pi sur 2، شفناها ديجا في الاكزرسيس اللي قبل هذا الولاد. بون نعوضوا مال لهنا الولاد هذه الاي باش نعوضوها في دو UC plus pi sur 2. هيا الولاد في دو U تولي moins parenthèse في دو UC plus pi sur 2 comprise entre moins pi sur 2 و pi sur 2. عندي لهنا الولاد شفتوا تولي لنا moins pi sur 2، دونك لو كان نزيد pi sur 2 للكل تولي لنا لهنا 0، ولهنا ذي باش تولي لنا بي. شنو معناها؟ معناها في دو U moins في دو UC ديما أكبر من الصفر، إذا عكسوها تولي لنا في دو UC moins في دو U ديما أقل من الصفر، وبالتالي UC est toujours en retard de phase par rapport à U de T. هذايا لو كان الأولاد يقولوا لنا montrer que UC de T، لما حال عمرهم ما سألونا أو ما سألوا السؤال هذايا في الباك، ولكن هكذا الأولاد نعاود كي تبدأ عندنا ال U وال UC تذكروا بالكدا أنه UC est toujours en retard de phase par rapport à U de T من غير ديمونستراسيون. هذه اللي يحب يعمل ديمونستراسيون الأولاد هو حر. شوفوا دوزيامون à partir du graphe déterminer la fréquence N1 et le déphasage entre U de T et UC de T. البريود الولاد قداش عندي من مربع؟ 1 2 3 4، وعندنا هاو الولاد البالاياج اوريزونتال 1 ملي سكوند بار ديفيزيون، ونعرفوا لا فريكونس الولاد باش نعملوا 1 سور تي، ونعملوا كالكول نتاعنا ما فيها حتى شيء. كي نعملوا كالكول الولاد نلقوا الفريكونس N1 هكا الولاد 250 هرتز. كيفاش نلوجوا الولاد لو ديفازاج؟ احنا قلنا لي اليو سي اي اون روتار، معناها نجموا نمشوا طول الولاد نكتبوا في دو يو سي موان في دو يو ايكال موان اوميغا فوا دلتا تي. وكالعاده الولاد كان تلاحظوا البريود قلنا 4 مربعات، الديكالاج شطر مربع، معناها كي نعملوا دلتا تي سور تي باش تعطينا 1 ويتيام، معناها دلتا تي ايكال تي سور 8، ونعملوا كالكول نتاعنا كالعاده. هاو الولاد هذاما لي دو كورب، هذه في دو يو سي موان في دو يو، دونك نكتبوها طول موان اوميغا فوا دلتا تي، والاوميغا هي 2 بي سور تي، ولهنا هكا الولاد قلنا تي هي 4 ديفيزيون، ودلتا تي كي ناخذوا الولاد لي دو كورب هذاما ريتو الولاد هابطين مع بعضهم على لاكس دي طون، هذا الديكالاج يولي شطر مربع 1 دومي ديفيزيون، معناها هذه على هذه باش تعطينا 1 ويتيام، وبالتالي طلعوا لهنا هذه تي باش تعطينا دلتا تي ايكال تي سور 8، نعوضوها لهنا دونك باش تعطينا في دو يو سي موان في دو يو ايكال موان بي سور 4 راديان. نشوفوا الكيستيون B. Montrer que phi de I moins phi de U égale à pi sur 4 radians. Le circuit est-il inductif ou capacitif؟ هذا الولاد سهل برشا. شوف احنا توا لقينا انه phi de UC moins phi de U égale à moins pi sur 4 radians. ونعرفوا الولاد اللي phi de UC moins phi de I c'est égal à moins pi sur 2 radians. Donc هذا ما الولاد هكا عندي deux équations
منهم هما نجموا الولاد نخرجوا في دو U موان في دو I وإلا نعملوا في دو معنا نعملوا هذه إلا هذه باش تعطينا في دو I معنا لو كان نسمي هذه الولاد هذه 1 ونسمي هذه 2 نعملوا 1 موان 2 مش تعطينا هكا دونك الولاد طول نجم نكتب هذه في دو I موان في دو U هذه إلا هذه دونك هذه باش تعطينا pi sur 2 moins pi sur 4 donc باش تعطينا pi sur 4 راديان هكا علاش هو قال لي مونطري وفي الحالة هذه كان تلاحظوا الولاد I سابقة ل U دونك إذا ال I سابقة ل U السيركوي متاعنا est capacitif. Question 3. Calculer l'intensité maximale I1M qui traverse le circuit ainsi que son impédance Z. عندي الولاد لا كاباسيتي دونك ذكروا الولاد انه يو سي ماكس شنو نجموا نكتبوها الولاد هذه كانت تذكروها الولاد نجم نكتبها هكا ديما زد سي فوا اي ماكس والزد سي الولاد نرجعوا للزد في المطلق نحو لي تيرم الكل اللي ما يخصوش الكوندنساتور اش مش تبقى لنا مش تبقى لنا 1 سور سي اوميغا فوا اي ام دونك مش تعطيني اي ام سور سي اوميغا دونك معناها الولاد هكا نجموا نلوجوا اي 1 ام هذه c'est égal à quoi? C'est UC max fois C fois oméga. هذه هي الإكسبرسيون تاعنا نعوضوهم الولاد ونعملوا كالكول. الولاد هكا UC max نقراها من الكورب مربع 2.5 فوا 5 فولت دونك 2.5 فوا 5 الكاباسيتي 4 10 موان 6 والأوميغا هي 2 بي فوا ان. هذه هي الولاد كي نعملوا كالكول بالكالكولاتريس واش تعطينا الولاد تعطيني 7.85 10 à la puissance moins 2 ampères. Donc هذه l'expression pardon la valeur de I1 max. بالنسبة للزاد الولاد تعرفوها هي UM على IM هكا ال UM الولاد نجم نقراها مربع ونص في الخمسة divisé par IM اللي لقيناها توا 7.85 الولاد 10 moins 2 كي نعملوا كالكول هذه اش تعطينا 95.5 أو. Quatrièmement, déterminer les valeurs de la résistance petit r et de l'inductance L de la bobine. ذكروا الولاد ذاك القاعدة تاع cos دلتا في كان تذكروها الولاد cos phi de U moins phi de I ولا phi de I moins phi de U قلنا هي grand R plus petit r sur Z. donc هنا الولاد هاك نجمو نخرجوا R اللي هي Z cos دلتا في moins R ونعوضوا الأعداد. أو الولاد الكالكول يعطينا 17.5 أوم. هذه الولاد la résistance petit r de la bobine. وتذكروا ديما يعيشكم الولاد القاعدة هذه. بالنسبة لل L الولاد كيفاش نلوجوها ذكروا ديما القاعدة متاع التونجونت في الاكزرسيس اللي قبل هذا الولاد استعملناها باش لوجنا الكاباسيتي هكا دونك نجموا نستعملوا القاعدة هذه باش نلوجوا لاندكتونس L. دونك نكتبوا القاعدة متاعنا هكا 1 سور سي اوميغا موان ال اوميغا هذه نطلعوها لفوق. بعد الولاد اش نعملوا نخلي ال اوميغا او نهزوا ال اوميغا من هنا ونجيبوا هذه من هنا باش لنا 1 سور سي اوميغا مو هذه كله بعدش نقسم على الاوميغا هذه باش تبقى لي ال ايكال ونعوضوا الاعداد. هاو الولاد كي نعوضوا الاعداد موجودين في الكالكولاتريس تعطينا 0.0583 كي نحطوها مود سيونتيفيك الولاد هكا دونك تعطيني 5.83 10 moins 2 اونري. السؤال اللي بعده الولاد écrire U de T et UC de T. بون سهلة برشا باش نبدو لهنا الولاد U de T عطاها لي هكا ديجا من غير فاز دونك جوست باش نعوض الأعداد. هذه الولاد U de T بالنسبة لل UC de T كيف باش نكتبوها UC max sinus اوميغا T plus phi de UC. هكا ال UC max الولاد قلنا 12.5 والفي دو يو سي منين نطلعوها الولاد ديما نرجعوا للديفازاج اللي طلعناه من الاول هكا ولا هكا عندي في دو يو سي موان في دو يو ايكال موان بي سور 4 اذا في دو يو صفر معناها في دو يو سي ايكال موان بي سور 4 نعوضوها فوالا الولاد هذه ليكسبرسيون اللي نتحصلوا عليها يو سي دو تي دونك هي 12.5 sinus 500 بي تي موان بي سور 4 radian. Sixièmement, en faisant varier la fréquence n du générateur, on constate que pour une valeur n égale n2, les deux courbes U de t et UC de t deviennent en quadrature de phase. Petit a, préciser l'état électrique du circuit.
بلي عادة الأولاد كي نلقوا سؤال كيما هكا وقت اللي نبدو نخدموا فيه اكزرسيس بعيد على الريزونانس، وقت نوصلوا لهنا مثلا بعد يقول لك لو غيرنا الفريكونس وبريسيزي ليتا، خموا برشا في حاجه اسمها لا ريزونانس دانتونسيتي، سورتو لهنا كينا هكا من الاول بعيد على الريزونانس ما حكيناش عليها، غيرنا الفريكونس ولات يو دو تي اي يو سي دو تي اون كوادراتور دو فاز. كيفاش نبينوا انه السيركوي الاولاد اون ايتا دو ريزونانس دانتونسيتي؟ ديمونستراسيون سهله برشا الاولاد. معطانا المعلومه الاولاد انه يو دو تي يو سي دو تي اون كوادراتور دو فاز، معناها في دو يو موان في دو يو سي نجم نكتبوها بي سور دو راديان، ونعرفوا الاولاد اللي الفي دو يو سي هي في دو اي موان بي سور دو، معناها كي نعوضوها لهنا هذه الاولاد اش تعطينا؟ باش تعطيني في دو يو هكا ولا موان في دو اي plus pi sur 2 égale pi sur 2, معناها في دو i moins في دو i égale 0, معناها u de t et i de t sont en phase. وإذا ال u ou i en phase l'OLED, le circuit est le siège de la résonance d'intensité. Alors, هذا A, préciser l'état d'oscillation. B, يقول لي calculer N2, I2 max, l'intensité maximale qui traverse le circuit, ainsi que le facteur de surtension Q. Calculer N2. نعرفوا الولاد اللي على ريزونانس دانتونسيتي ال N2 هي N0، وكي نقول N0 الولاد تعرفوها اللي هي 1 sur 2 بي راسين دو LC، ونعملوا الكالكول. كي نعوضوا الأعداد نتاعنا الولاد ريتو نتحصلوا على 329 فاصل هكا دونك 57 وبعد 6 دونك نجم نحطوها 58 هرتز. فوالا هذه الولاد N2. ال I2M كيفاش نلوجوها الولاد؟ اي دو ام سهله برشا. على ريزونانس الولاد نعرفوا اللي هي يو ام على ار بلس بوتيت ار، كل شيء عندي دونك نعمل كالكول. هذه الاي دو ام الولاد تعطينا 0.11 امبير. لو كوفيسيون دو سورتونسيون كيو نجمو نكتبوه الولاد 1 sur grand ار بلس بوتيت ار راسين دو ال سور سي، ونعمل كالكول نتاعنا نعوضوا الاعداد الكل الولاد شنو نتحصلوا. هاو الكالكول الولاد شي يعطينا 1.788 دونك هذه 7. هنا نجم نحطو 8 والا نجم نحط 9. ليسونسيال شنو الاستنتاج نجمو نخرجوا به الولاد من هنا؟ لما حالة مش مطلوب، او باش نحطو في شكل رمارك الولاد Q supérieur à 1 معناها il y a surtension. معناها لو كان نحسبوا دونك ديجا احنا من الاول ديجا عندي يو سي اكبر من اليو، هكا علاش نحكوا على فينومين دو سورتونسيون. الاولاد بور فينير افيك سيت اكزرسيس الرمارك الثانيه كان ينجم يقول لنا الاولاد هنا احنا من الاول خدمنا بالفريكونس هذه ان 1، كان ينجم يقول لي اسكو il faut augmenter ou diminuer la fréquence pour atteindre la résonance d'intensité. كيفاش نجموا نجاوبوا على هذا الاولاد؟ هاو كيفاش نجاوبوا عليه الولاد؟ لو سيركوي ايتي كاباسيتيف معناها N1 inférieur à N0، نعرفوا على ريزونانس دانتونسيتي N2 ايكال N0. دونك لهنا من هذا مزوز الولاد نجموا نستنتجوا انه ال N1 inférieur à N2، وبالتالي مالا il faut augmenter N à partir de N1 pour atteindre la résonance d'intensité. هاك علاش كان تلاحظوا الولاد وقت اللي حسبنا الفريكونس هذه في الدوزيام ا قداش لقيناها الولاد؟ كان تذكروا لقيناها 250 هكا ولا هرتز، او هنا الولاد 250 هرتز، بينما كي في الريزونانس لقيناها 329 هكا علاش مالا N2 اكبر من N1، وبالتالي سي بيان سو كون شيرش. فوالا الى اللقاء الولاد.